مدينة النبطية من سنة ال40 كان فيها سينما، وكان فيها أول سينما اسمها سينما أبو أمين، كانت الناس تيجي تقعد على الحصيرة تحضر سينما، فبنشوف قديش الناس كانت بتحب السينما بهالمدينة. كمان كان فيها الكابيتول وريفولي، وهيدي كان آخر سينما تعمرت بالنبطية سنة 82. تقريبا كلهم تدمروا بالحرب، يعني منهم شيء ب 82 راحوا، ومنهم ب 2006. يعني فيك تقول صرنا 8 اشهر عم نشتغل، بس بشكل متقطع. كان هلا صرنا 3 اشهر عم بشكل يومي عم نشتغل بالسينما بحسب ظروف الشباب، لانه بالاخر هن متطوعين، يعني كل واحد حسب اشغاله عم يقدر بيوفر وقت ليجي يشتغل بهيدي السينما. كمان شباب عم يجوا من نبطيه، كمان عم بيساعدونا، طلاب من الجامعة كمان عم يشتغلوا، ناس لهم علاقة بالمهنه او ما لهم علاقة بالمهنه، حبوا هالمحل، حبوا انه يساعدوا ويكون لهم بصمة باعادة تاهيل سينما ستارز. جينا من أول الصيفية لهون، ويعني كانت كلها زبالة هون، ما كان في شيء، كانت عتمة، كنا نفوت نضوي. أول ما فتنا يعني قلنا مش معقول يعني إنه يمكن نعمر المسرح. إذا بدك يعني أنا كنت حاسس إنه يمكن ما نقدر نعمل شيء. فلما بلشنا نشتغل، لما صرنا نصف الخشب، صرنا نثبت الأرضية، صرنا نحس إنه لا في أمل، يعني إنه لما صرنا ننظف، لما ضوت السينما، حسيت إنه حالي عم بعمل شيء يعني مع الشباب اللي هون، فؤاد وعكاوي والأستاذ قاسم. اليوم وبعد مرور 27 عاما يحاول المسرحي قاسم اسطنبولي إعادة تأهيل هذه السينما بعدما نجح في إعادة فتح سينما الحمراء في صور. هلا أنا مبسوطة إنه بعمل جهد لنظف هاي السينما مع إنه عم بتعب، بحس حالي عم بعمل شيء. يعني كان ما في مسرح، ما في شيء، بعدين صعب تفوت عليها لان هي يعني طابق ارضي، فكلها غبرة، يعني ما فيك، ما بتشوفها الشمس. فمشكله كانت انه نبلش نشتغل فيها لانه نطلع الزبالة من هون، فاجت الفكرة انه نحط كل هالزباله بالمسرح. فكل الزبالة اللي كانت موجودة بالسينما عبر حطيناهم بالخشبه وقدرنا نطمرهم بالرمل وبعدين نحط خشب. فهيدا المسرح اذا فيك تقول عمرناه رمل رمل، حتى كيف نفوت الرمل على السينما. كنا مصممين انه كمان يعني عندنا وقت معين، حطينا المهرجان وقلنا لا هذا الوقت لما نفتح في السينما، يعني كمان كنا عم نتحدى حالنا انه انت عم تحط وقت وتلزم فيه. هذا فينا نقول هم مكان ثقافي، يعني بفيد انه بالاخر انت اليوم عم بدك تاسس بهذا المحل مسرح وسينما وموسيقى، بتفيد انه ترجع الناس على ترجع العلاقة. يعني اليوم انت لما يكون في مسرح بده يكون في مكان ويكون في جمهور ويكون في ناس عم بيقدموا على الخشبة. هلا النبطيه بدها تفيد انها ترجع الناس على المسرح، ترجعهم على السينما، ترجعهم انه يسمعوا موسيقى بهالمحل. بتفيد بالاخر اي مدينة، هي هوية المدينة الثقافية. يعني انت اي مدينة لها هوية ثقافية، ان كان بمهرجاناتها ولا ان كان بالناس الفنانين اللي موجودين فيها.